اكثر من 80,000 متر ما زالت موجودة خارج بابا عمر. لسه الدبابات والاليات كلها موجود داخل بابا عمر. هذا مطلب انساني ومطلب حقه مشروع، انه نقدر نرجع على بابا عمر. ان شاء الله بترجعوا، بس نشوف العدة هذه اللي قالوا الان الخطوة الاولى شنو؟ وقف اطلاق النار. الخطوة الثانية بتجي ان شاء الله اطلاق المعتقل.